جامعتنا جنتنا الحمد لله. طوبى لجيل توخى معكم أشعري توفيق. كنت طالب لهذه الجامعة المباركة، تخرجت في عام 19 و94. وغذ في السير. أخوكم في الإسلام أسامة عدنان. ما شاء الله أنا بدأت دراسة هنا من سنة 1986 حتى سنة 1993. علم الشريعة في مجيء هذه الجامعة المباركة الذي كنا في أيام زمان سعدا وجلانا. والحمد لله، يعني هو واقع ما كنا نتوقع أنه سيحدث في حياتنا، أنه نلتقي مدرسة التي كنا ندرس فيها. إيمان وإتقانا. نحن نتمنى أولادنا إن شاء الله أن يتعلم في هذه الجامعة، لأن نحن نعرف هذه الجامعة أعطانا شيء كريم جدا، خاصة إسلام. لله در امرئ أفنى. الالتحاق في هذه الجامعة أنا أظن أنه من أحسن فرصة لإنسان الذي يريد يدرس الدين الإسلامي والسنة الطاهرة. نشكركم على استقبالكم الكرام والجميل والثمين والأمين في استقبالنا هذه المرة.